مرحبا فيكم يا حبايب ونتلات سارة، كيفكم؟ فيديو اليوم بتكلم عن 10 حقائق رح تعرفوها عن سارة. شو هي الحقائق؟ هلا رح تعرفوها، بس قبل ما ابلش بالفيديو سبسكرايب تحت على قناتي حتى لا تضيعوا الفيديوهات الجاية، وكمان لايك اذا حبيتوا هذا الفيديو، وانشروه لاصحابكم ومعارفكم حتى ينضموا لحبايب ونتلات سارة. وهلا خلينا نشوف شو هي الحقائق. الحقيقة الأولى وهي أنا أعشق المسلسلات الكورية بكل أنواعها، كوميدي دراما أكشن، لازم أتابعها. تابعت أكثر من 20 مسلسل وما زلت أتابع لهذا اليوم. الحقيقة الثانية أنا بحب آكل الأكل الصيني، الياباني، الكوري، كل الأكلات الآسيوية. أول شيء إذا ما في بديل عن هذا الأكل باخذ أكل تاني، بس لو في مطعم صيني عيني فقط بشوف المطعم الصيني، ما بعرف ليش. لذيذ. الحقيقة الثالثة وأنا بنت مش منظمة، يعني بحب الفوضى، ما بعرف ليش. يعني لما أجي أطلع لازم لبسي تكون على السرير، والميك اب في حالة لا يرسلها، والخزانة مفتوحة، غير أتعاقب عشان أرتب الغرفة مثلا، أو لما حدا يجيني برتب الغرفة. بحس هيك راح نفسي لما ألاقي السرير الأشياء عليه وهيك، ما بعرف ليش. يعني لا يغركم مظهري هيك جميل مرتب عشان اليوتيوب، اوكي؟ الحقيقة الرابعة وانه انا لازم اجي انام يكون في اباجورة او نور صغير بالغرفة، ما بعرف بسموها نواسة، احنا بنسميها نواسة، هيك نور هادي حتى انام. ومين فيكم انتم كمان عندكم هذه الخصلة اللي بحب ينام بيكون في نور بالغرفة؟ اكتبوا تحت بالتعليقات، حابة اشوف مين مثلي هيك بهاي الحقيقة. الحقيقة الخامسة أنا طبيعة بنت بيتوتية، ما بحب أطلع كتير. مثلا لو طلعت هيك مرة في ويك إند أوكي طلعت، بس ما بطلع كل يوم، بروح كل يوم، ما بحب أطلع. بحب هيك أسترخي هيك في بيتي، أشوف مسلسلات، أشوف أفلام، يعني أشتغل هيك على نفسي بالبيت. الحقيقة السادسة وإنه أنا ما بحب أطبخ كتير، يعني لو ماما تعاقبني سارة فوتي المطبخ، لا ليش؟ أنا شو عملت؟ الحقيقة السابعة وأنا بنت مزاجية، يعني مزاجي من النوع الصعب. معنى كلامي إنه لو ما كنت مقتنعة أو لو ما كان مزاجي رايق مستحيل تزبط شغلة، مستحيل إني أعمل شغلة، لازم أكون أول شي رايقة حتى تزبط. وهذا أكيد تعرفوه في برج الجوزاء إنه نوعهم مزاجي جدا. مين فيكم برج الجوزاء أو مين فيكم هاي الخصلة المزاجية؟ اكتبوا تحت التعليقات، حابة أعرف مين فيكم بيشبه خصلتي هذه، مع إنها مش خصلة منيحة بس حابة أعرف. والحقيقة الثامنة انه انا بحياتي ما شربت او ما بحب الكافي، القهوة بشكل عام، ما عدا قهوة واحدة نوع واحد اللي هي القهوة العربية، هاي صراحة نقطة ضعفي. اما انواع القهوات الثانية ما بحبها بالمرة او ما بشربها ابدا. الحقيقة التاسعة وانه انا بنت عفوية، واللي على قلبي على لساني ما بخبي وما بجامل، يعني اللي بشوفه بقوله سوا صح ولا غلط، هاد هيك انا طبيعتي. والحقيقة العاشرة وهي اخر حقيقة انه انا بنت كتير بحب البساطة، يعني معنى كلامي انه لو حدا اعطاني وردة هاي بشوفها قد العالم بتفرحني كتير. البساطة هي سبب سعادتي. وهيك يا حبايب ونتلات سارة بيكون خلصنا ال10 حقائق عني انا، ان شاء الله تكونوا حبيتوا واستمتعتوا بهذا الفيديو. واذا حبيتوا هذا الفيديو اعملوا لايك حتى نوصل مشاهدات اكثر، واهم شيء سبسكرايب تحت على قناتي حتى تضيعوا الفيديوهات الجاية. بلغوا كل حبايبكم واصدقائكم حتى ينضموا لحبايب نتلات سارة ولا يضيعوا اي فيديو عليهم. وكمان طلب تاني، اذا حبيتوا هذا الفيديو وبدكم اني اعمل حقائق كثيرة عني، انه في اشياء ما بتعرفوها عني، انا مستعدة اعمل، بس عليكم تكتبوا تحت بالتعليقات بدنا حقائق تانية يا سارة، وراح اوعدكم بفيديو جديد، حقائق جديدة تعرفوها عني انا في حياتي. انا بحبكم يا احلى حبايب ونتلات سارة، هاي لإلكم، باي.